كباتن بغداد، اخوتنا متابعينا، طبعا اليوم بعدنا بالجولة الميدانية اللي بسلمان باك. خل اشوفكم، خل اشوفكم. اللهم صل على محمد وال محمد. اعطيني شويه، خلي يصعد البث شويه. سامر، بعده صغار هذا مو؟ هذا ما عدا كيلو 800 كيلو. خلي يصعد البث. وين اخوتنا واصدقائنا؟ خلينا نشوفكم. اللي يحبون صيد السمك وينهم؟ لا لا، شوف علف. ماذا علف هاك؟ عليك حتى غيره هذا. ايه. ياتا سامر وراك. تعال روح هناك حق العلاق، وقف هناك، روح ذبله، روح روح. وينه؟ روح انت هناك على العلاق. هاي هنايا؟ خل اشوفكم هذا الخير. اخوتنا واصدقائنا صعدونا اللايكات. زيد الشمري، شوف السوداني وين اليوم؟ فرجو. اللهم صل على محمد وال محمد. اكرم الشويلي، فرجو وين السوداني اليوم؟ سلمان باك. ولك السوداني يدور لسميته هناك ماكو. ابو ساره حبيبي، وين حجي مازن؟ خليه يصعد على البث. اللهم صل على محمد وال محمد. بالخير. ايش قد عمره سامر؟ هذا 3 اشهر. 3 اشهر؟ ايش قد يصير وتطلعوه هذا؟ والله بعد شهرين هيك نطلع. شهرين يعني يصير ايش قد وزنه؟ 6 كيلو. 6 كيلو. خلينا نجيب اللي جاي. يلا. نجيب اللي جاي. جيبها جيبها اللي جاي، يلا. باعوا من نقول الجوع نصاحه. كباتن بغداد، جوع نصاحه. عباس الياون. با عباس، حتى السمك لا تريد يجر عدل والداري بالنصاحه مالته جوعه. لا لا لا. ياته. با عباس بالخباطه نحن نضرب شقف. باوع، شوف الشقف بيت سامر. لو جاي عباس وياه ما اعرف ليش ما تجي، ما ادري. يوميا ويا حيدر، اليوم عافك وجي. ايوه علي. قدام الشقف وانا راح. با عباس. دير بالك لا تطيح. يا بيس يا بيس، اصمت ابوك، لا تقول لي جيب لي سمكه. وين حجي مازن؟ خليه يصعد على البث شوية. ايه بس الكبير. لها النعمة خطيره، رجعها. اي بس الكبير، طلع طلع طلع. بالخباطه. شوفوا هنا نبه الشغلة واحدة انا اعرفها طبعا، قديمة عندي، يعني مصيد سمك وشايفها. هذا السمك، شوفوا حتى السمك سبحان الله يدور عوق. وين تلقاه؟ تلقاه بالمي الجاري، بالعوق مالته واقف نفس الطير. شفتوا الاكل شلون نصاحه؟ هذا الاكل اذا يشبع، عساني سمعت من عندهم، هذا اذا شبع اكل فوق طاقته يموت الحيوان. وين يجي؟ باع العصر من ياكل يشبع يجي على هذني، يجي ضدها يوقف، يوقف من عندها يسبح، يعني ضدها يصرف الاكل الماكلة. هذا شو يصيحوا لنا هذني سامر؟ هاي شو يصيحوا لها؟ هاي طباشه طباشه. طباشه. زين، واليوم السوداني وين؟ بسلمان باك. تحية خاصة لكل متابعين حيدر السوداني. ابو سجاد، وين ابو سجاد؟ ادريس، ادريس ابو سجاد، دكتورة موجوده، توكل على الله بالعيادة ان شاء الله. جفل. جفل حيوان. بس يجي شوف الاكل يجي. هي 4 ثواني تشيل كيسه. هذا ممكن يكون. ماكو هنا. عندهم ميات مال لكفن، لو لك وحده من عندهن. ايه. من كيلوات الوحده. وينها؟ هو جو بالمي. هسه شيتلها. ما يجي. شوي ما اشوف التعليقات لان يعني الدنيا نهار طبعا. مازن الحسناوي، حجي مازن الحسناوي وينه؟ ابو ساره صعد على البث. تحية خاصة كل متابعين حيدر السوداني. نزور المحافظات ان شاء الله كلها، خلينا نشوف زيارتنا باكر ان شاء الله يم اخوتنا اهل دياله، ان شاء الله نعطيهم خبر اليوم ويتحضرون، ونريد نشوف الكابتنيه مالتهم ومنجزاتهم والمخاليف اللي عندهم ان شاء الله. راح نلتقي برؤوس كبار من اهل دياله، كابتنيه قدامى يعرفون بالطير، يعرفون قانون الطير، اصحاب فكات بعيدة، ان شاء الله نستفاد منهم ونفيدكم. وهاي برامج السوداني. هاي برامج السوداني. عباس دراجي ذبحني، تعال تريق يا ابو محمد. يا ابو محمد. رح نروح يم حسن شلغم ان شاء الله نشوفه، رح نروح يم اخوتنا واصدقائنا الدياله كلهم. دياله، بعقوبة، الخالص، الجديدة، هبهب، كلهم اخوتنا واصدقائنا وكابتنيه درجه اولى ويعرفون السوداني والسوداني يعرفون. ها ما جني؟ بعد ما يجي. سامر. جفل بعد ما يجي. هسه غير يجهن. عادل سوادي وين ابو سجاد؟ سيد فؤاد النعيمي. عبيس. بكت ناصرة تقول لي اريد لي سمكات. واروح ابوي راح ابسط بيهن اول ما اطلع على الشارع العام. عندي مرة اودي لها سمكات. ولك الطوري وزع الثواب، مو كافي ثواب؟ ثواب ويوميه مدعوم. الله يا عبيس. يبيعون الكيلو ب5 اليوم يبيعه ب2.5. حمادة المحمداوي وين؟ عباس صعد على البث، هو يعرف بالسمك. احمد الحجي منورنا حبيبي. ابو الرسول يوم كل يبيعين يا شوية هاي. هاي كم كيس تاخذ؟ 9. يعني 4 وزنات تقريبا. انت بس هاي مخلي؟ هو في دعم. اول ست كانت في البحيرة. ايه. بس صار 19. 19. هو هذا الماء؟ لا حد لا يقول له ابراهيم قول لي حيدر اخذ سمكات، بعد حتى للفروخ ما يدزلنا. هذا ابراهيم ابو الكاظمية، اخويا وصاحبي وصديقي، اطب للكاظميه يقول لي سمجتك على النار. والنعم. ايوه علي. يحط لي وحده كبيرة بالكاظميه على المحيط. والله والنعم. بس هو بالشوي درجه اولى، بس بالطيور لا. شغلته تعبان. هذا المي اللي يسولف بيه سيد فؤاد، لا يابا يا مي هذا، هاي بحيرة مال اسماك. يا سيد فؤاد يا سيد فؤاد. بحالان السيد فؤاد. اي حماد المحمد. صعد حماد المحمداوي. حمادة تفيدك هاي الشغلة، ذولا على باب الله وانت على باب الله. حمل لك منها سيارات اذا الله سهل، ودلاليه تدفع للطرفين. سامع؟ شنو شردن؟ اي اجن هذا هسه غير يجن. هذا السمك هم نغل من تصير شوية طربقه يشرد. ايه، بس هي جوعانه، السمكة جوعانه. ما ادري، يعني قلت لك اذا تطلع دق علينا، ترى باكر احنا طالعين. نفس اليوم تروح، احنا رايحين. عباس الياود. اقول اسمع عباس، بيني وبينك اقول لك طيور عباس شلون صارن يا عباس؟ ترت علي، ما ادري شنو الشغله، يدري بيها حمادة. هاي مو ماطورات، لاني طباشات يقولون يجي هذا اكسجين، يعني يعتبر يفر المي ويرجعه، ومن يشبعن ورا العشاء اذا ماكلاته هاي يروح عن هناك بالعوق يمه يصرف، يقول يطلع يصرف الاكل اللي ياكله لين يموت، فياكل هواي يموت. حمادة المحمداوي، عباس اليوم باكر بدياله ان شاء الله نروح نتونس يم اخوتنا واصدقائنا. لايكات لايكات، وين عباس؟ لا يا ابي، عليكم بالصيد يا ابي، يقول لكم عليكم بالخمطه الاولى. هسه طلع هذا باعوه. يا تبعوه، هذا طلع، وين يروح؟ خليجي خليجي. صدف مو غميج. مو تطلع لي وحده واثنين، لا تنقلب، دير بالك. نغل هذا. وانتهى سامر، صايدين جرناسه ما ادري شنو. لا تقول لاي واحد اخيك، لا. نغل. ورني، عندي ورني. لا لا، سامر متونس، عنده صقوره وعنده هذا يصيد الدراج بالليل، يقول بالقلوب احط القلوب عليه وبالشقف اشيله. يا متونسين، انا هناك قاضي يم حجي سمير وجايني هذا بالطماطه، تقول حولي عبالك النار كله نايم، لا يقدر يهفي لا يقدر يعلق رايه. شردت من يومهم من الصبح. والله انا موجود. شرجي اليوم يقتل شرجي، حتى مطرت هنا نقطت. عباس، مطرت عندكم هنا مطرت؟ بالبحيرات. سامر، هذا الجفل بعد ما يطلع. لا يطلع. بس نزل الشقف علينا. يلا عوف. ايه، عوفه عوفه. هذيك الخشنة وين؟ بحيرة بعيدة؟ لا والله. عنده بحيرة بعد مال هم، عندهم الله يرزقهم بحيرات وهاي، بس عندهم للخشن عندهم بحيرة همين للخشن. هذا بعد له شهر يلحق تمام ينزلوه للسوق. تحية خاصة كل اخوتنا، كل متابعينا من حيدر السوداني، بعد دراج البط هنا. طبعا شفت هنا شغلات كلش حلوة، زين يعني نسيناها، راحت ويا اهلنا هاي، وين راحت؟ لا خلونا قاع، لا خلونا هذا قصبه ماكلوه بيناتنا الله، لا خلونا قاع، لا خلونا مي، لا خلونا الهواء، قطعوه الهواء قطعوه علينا. هسه شنو اللي فيتوا علينا؟ ندري شنو ما تقولوا لي. هاي كانت الشعب اللي تخبط، كانت البساتين اللي بيها كلها راحت، كلها راحت. زين تريد تتنفس هنا قصبه، تريد لك قصبه ماكو. قصبه وصيت احود بيها الطيور صار لها 3 اشهر ما جاية من ميسان، من العمارة. محمد اسماعيل، تحية خاصة الك وكل اخوتنا اهل الشعب. الحياة مو بس طيور، الحياة صداقه واخوه ومحبه. زين وسفرات لازم تطلعون عمي، شنو نايمين؟ ها سيد فؤاد ذبحني نوب، سيد فؤاد رايح يم رياض القيسي مسوي له خانات ما ادري شو مسوي له، اقعد واسكت اقعد. انا ايدي مبروك. اي انت والله اقول لك سامر، انت كلك بركة. الله يسلمك، الله يعزك. تبي جسمك عليك همجه. هسه غير يطلع عن بنات الزربه تصعدن. يا بيس ملقونية ترسل اياها سمك، وين راح اوديها؟ اكو باب وسطية اول ما طبيت للمدائن منا بيع سمك. باربعة يا اخي. اي يا سبيع ب2.5 ابيع. زين، هذا سامر ايش قد تعلفه يوميا؟ ايش قد ياكل هذا؟ يوميا ينطي 10 اكياس. يعني ياكل له طن؟ لا، نص طن. نص طن ياكل له؟ يشبع؟ شلون تعرفه يشبع؟ لا، ما يشبع. ما يشبع، بس انت ما تشبعه. اي، ننطي نص جوع، اذا نشبعه ينضرب. والله يموت، ان فيروس هاي مال. هاي ايش قد غمجها هسه هاي البحيره؟ ايش قد هاي من غمجها؟ هنا ما تقايش، لا تنزل انت تغرق. إيه. بس هناك لا، يعني للركبه جو. يعني شلون تصير، شلون تطلعوه هذا؟ شلون تطلعوه بالموسم؟ هذا اكو بوري ابو 8 نفتح على البزل. يفرغ، ينزل المي. يفرغ، يجي كل السمك هنا. يجي على الباقي مال المي وين على يبقى؟ الباقي إيه. تنزلون بيه، إيه. بالكرفه ونحمل بالسياره. اقول لك عود اني اول العمال، سجلني وياك بالكرفه. على راسي والله، هذا قلنا كلهم. هذا السمك الصغار الخشني وهاي هواي يبقى بالمي، ما حد ياكله. خطيه. ايوه. لا عمي، هذا وينه؟ كاظه الخشنيه الثاني الزوريه كاظه. شوف هذا دجاج المي هنايا. اقول لك سامر، هذا ما تصيدوا دجاج المي ولا هذا اللي هنا؟ ما لنا علاقه به. والله بس هو ينكال طيب. اي يابا، هذا عمار يشتغل بهن، عمار هاتو. يعني حتى ياكل علف. هذا مخلص العلف مالتنا. وسيد فؤاد قضاها قاعد بس يم رأفت ويصفط علينا، قاعد يم رأفت، اطلع شوف العالم، خد تعطيك سمكات، تعطيك كرامية، تعطيك شيء، نايم. يعني حرامات شوية تعليقات ما دا اشوفها، دا يونسون اخوتنا واصدقائنا. سامر، لا تطيح معود، عوف السمكات. لا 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 تخاف. اطلعك، اطلع السمكات ثاني. وين شبوك هو؟ وينه؟ سامر. هي ذبله ذبله ذبله، خلينا نضرب شقف. يلا درنا والله. اي والله درنا. لا، صغار هذا صغار. اي، ما يشتروهن هذا، انا اروح على الشارع بعد ما ياخذن. يلا يا ابو يا عباس، وعلي بن بلدي سوداني. عفوا سامر، امشي، عفوا والله عفوا، خلي لحقن واجيك. شهر تعال. ايوه علي، عوف الفكات واجيك. تحيه خاصه لكل متابعينا، اخوتنا واصدقائنا. جروب اثنين العراق يحمل مواصفات، جروب الوحيد اللي بالعالم اللي يحمل مواصفات الونسه والتصوير والفك والفكاهه والمواضيع القويه ان شاء الله. كلكم ويانا، كلكم اخوتنا، كلكم اصدقائنا. ضيفوا اصدقائكم، ضيفوا اخوتكم بمنابع الدوله، الفلاحين، الموظفين، العاملين، الكسبه، حتى الدكاتره. صدقوني صدقوني، عندي يعني مدرس بالجامعه التكنولوجيه قال لي دوختني ورجعت للهوايه، الله شاهد، الله شاهد. وشفتوا الاجيال، وشفتوا ابن ثامر الله يعطيه الصحه والعافيه علاوي شلون كابتن وهو صغير عنده معلومات وصارم. قلت له راح تضيع الطيور، قال لي ليش يضيعن؟ ليش يضيعن؟ طيور قويات. راح نوصل هذه الهوايه للاحلى وللاحلى وللاحلى وللاقوى ان شاء الله. تمنياتنا لكل اخوتنا بالموفقيه والنجاح الدائم. والسوداني متوجه ان شاء الله، راح نرجع وبالسلامه ان شاء الله. وكل يوم عندنا جوله ولقاء وبرنامج. تمنياتنا لكم بالنجاح الدائم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.